आज की सोशल इंडिया न्यूज़ की ख़बरों की शुरुआत जनाब हाफिज़ कारी मोहम्मद सलमान गढ़ी दौलतवी की तिलावत कलाम पाक से किया जा रहा है, जो बदरुल उलूम गढ़ी दौलत के मुतालिम हैं और जनाब कारी मसूद साहब फलाही के शागिर्द रशीद हैं।
بارزون لا يخفى على الله منهم شيء لمن الملك اليوم لله الواحد القهار اليوم تجزى كل نفس بما كسبت لا ظلم اليوم إن الله سريع الحساب وأنذرهم يوم الآزفة إذ القلوب لدى الحناجر كاظمين ما للظالمين من حميم ولا شفيع يطاع يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور والله يقضي بالحق والذين يدعون من دونه لا يقضون بشيء إن الله هو السميع البصير بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك